السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم في cuisine بسيط. اليوم جبتكم وصفه المشوك، يعني بطريقة جديدة وحشو جديد. كما رانا نلاحظوا، نبدو الخطوات. ناخذ 500 غرام مارغرين، نضيفوا عليها كاس ونص تاع سكر glacé، كاس الا ربع جنجلان يكون مقلي، مغرفه فانيليا، 4 صفار بيض، ندو غير الصفار. نخلط المكونات هذو كامل حتى نتحصل على قوام كريمي بلون ابيض كما رانا نشوفوا. نضيف كمية من الفرينة ونفتح كيس تاع خميره كيميائية 10 غرام كامل، وندخل المكونات هذو كامل، ومن بعد نبقى نضيف الفرينة حتى نتحصل على هذا القوام تاع الفرينة تاع العجينة كما رانا نشوفوا. ندير لها السلوفان ونخليها ترتاح 10 دقائق. نجيب صفار بياض البيض نضربه غاية. هنا عندنا الكاوكاو مدشش، يعني ما نطحنوش بزاف، ناخذه بحجم 20 غرام، نغطسوها في بياض البيض عفوا، ومن بعد نغطسوها في الكاوكاو ونحطوها في les caissettes. وهنا.